دابا كتشوفونا مزيان. المهم قبلوا علينا وصافي، تنتعلموا راه. شوف، هاد النهار هذا غير قبلوا علينا. حنا فرحانين بزاف بالتواجد ديالنا معكم ومتحمسين باش نكونوا معكم بشكل يومي ان شاء الله. حتى حنا بغينا نجربوا حظنا في السوشيال ميديا ونخدموا على راسنا، نتمنى من الله التوفيق. ان شاء الله. ومرحبا بالناس الجداد اللي كيدخلوا عندنا. مرحبا بالعائلة الصغرى والكبرى، مرحبا مرحبا والف مرحبا، الشرف لينا الشرف لينا. صافي دابا مزيان. الا عندكم شي تساؤلات. شكرا هاجر. تسمعوا لينا تعطلنا عليكم، درنا معكم مع 11:30، طلقنا ال live حتى ل 11:40 دقيقه. كنا كنتعلموا كيفاش نطلقوا. صراحة الله كاين عندنا le trac شويه، كاين عندنا ضروري شوية ديال le trac في هذا الشيء هذا، mais ان شاء الله خير ان شاء الله. الله يحفظكم. سولونا شي اسئلة اللي تبغوا تعرفوهم عليا انا ونزار. شكرا، شي اسئلة شخصية ليا انا ونزار نجاوبكم عليهم. الله يطول لنا عمركم. شكرا. نشكركم بزاف على les commentaires الزوينين وعلى الحب ديالكم كيوصلنا. نشوف كاين بزاف الاسئلة. شكون اللي ربح؟ اللي ربح نقولوا شكون اللي ربح دابا. ما غاديش بقى والو، بقات السيمانة ان شاء الله وتشوفوا شكون اللي ربح. ما كرهناش حنا، ما كرهناش نخبيو، ما بغيناش نخبيو عليكم حتى شي حاجة، ولكن شي حاجة اللي هي قانونية ثانية معاهم contrat والبرنامج عنده مصداقية، ما نقدروش اننا نقولوا شي حاجة مازال ما تعلناتش في التلفازه. واحد البنت سولتنا امتى نمشيو للداخله. السيمانة الجاية ان شاء الله. السيمانة الجاية ان شاء الله غادي نمشيو للداخله، oui ان شاء الله الرحمن الرحيم نمشيو للداخله. شكرا بزاف حنين. merci merci حنين. ان شاء الله باش حيتاش المدام عندها semestre الثاني في القراية ديالها، خاصها تمشي t'engager في قرايتها ان شاء الله. مازال ليا تابعيني امتحانات ان شاء الله. بالنجاح التوفيق. شكرا شكرا بزاف، merci beaucoup حنين. الله يطول لنا عمرك السي حنين، طول لي عمرك. بنت اسمي بنت. لا حنين سمحي لي، كنعتذر. ويلي دينا في الزبايل. سمحي لنا اختي، ديري راسك بحال ما سمعتي والو، سمعي غير ديك الكلمة الاولى اللي قال. ويلي ويلي. قولوا لنا شكون اللي عصبي، واش انتيا ولا هو؟ نزار ولا عصبي؟ الصراحة الله، الصراحة الله انا هو العصبي. انا هو العصبي، ولكن حتى هي شوية. شكرا ليلي، انا واحد شوية زوزو. قلت هذه هي المراة ديالي، اول نهار شفتها يعني شفت فيها المراة ديال الدار، الحمد لله. هادشي غنزيدو نوضحو اكثر في واحد الفيديو ان شاء الله في يوتيوب. ان شاء الله غيكون اول فيديو لينا ان شاء الله، الفيديو الاول ديالنا على قناة ديالنا يوتيوب. اللي مازال ما تابوناش يدخل يدير عندنا abonner، وحنا تنخدموا عليه ان شاء الله. كيمشيو دغيا الاسئلة ما كنتلحقش نجاوبهم. شوية. امتى غطلعوا؟ واش غطلعوا للداخله؟ جاوبنا عليه السيمانة الجاية ان شاء الله تقريبا ان شاء الله. شنو كنقرا؟ كنقرا دابا la licence في ال branche ديال gestion informatique gestion des entreprises. قريت ال semestre الاولى وجيت للعروسه، دابا دازت عليا ال semestre الثانية. كنتمنى زعما كنشوف نلقى شي حل ان شاء الله باش نقدر ندوز rattrapage ان شاء الله. دعوا معها بالنجاح، دعوا معها بالنجاح. الله يوفقكم نتوما في حياتكم، الله ييسر لكم اموركم يا ربي. تنبغي نوجه تحية كبيرة لكم وكنشكركم بزاف على الحب ديالكم. انا جد سعيد بالتواجد ديالي معكم. اول مرة غادي نطلقوا les lives، ومرحبا بالناس ديال تيك توك، مرحبا بنا عندكم. السؤال ما كيبانليش دغيا كيدوز. كيف ما سبقنا وقلنا في ال live ديال انستغرام، طلعنا live في انستغرام صراحة غير باش الناس يعرفوا باللي راه هذاك هو ال compte ديالنا، حيت كاين بزاف ديال الناس نفس السمية ديالنا، نفس les vidéos، نفس التصاور اللي كنحطوهم حتى هما في les pages ديالنا في انستغرام، والناس كيمشيو غالطين ما كيعرفوش شنو هو شكون هو زعما ال compte ال professionnel ديالنا. داكشي درنا هذاك ال live، وحتى دابا في التيك توك على قبل هكا، ونفس الهضرة راني قلتها في انستغرام غنعاود نقولها في التيك توك، هو اننا زعما حنا بغينا نبداو صفحة جديدة. اي حاجة طرات ولا صدر منا شي حاجة ما عجبتكمش ولا هذا كنعتذروا منها. وحتى بالنسبة للعلاقة ديالنا زعما مع كيفاش كنا مع les candidats، كنا هذاك الشيء كامل اللي كتشوفوه راه اللي شفتوه تفرجتوا فيه في دار العرسان. راه ما كناش بحال نقول لك، ما كناش على طبيعتنا، كنا مستريسيين، كنا مضغوطين، يعني ماشي حتى لذاك الدرجة كيبانوا شي حوايج كيبانوا قباح، ولكن راه ماشي، فهمتي، ملي كنكونوا مضغوطين بزاف. من هذا المنبر دابا كنبغي زعما نقدم اعتذاري les couples كاملين اللي كانوا معنا، لا صدرات منا شي حاجة ما عجباتهمش ولا شي حد تقلق منا، كنعتذر، حتى شي حاجة ما كانت مقصوده. ونفس الحاجة عاوتاني كنقولوا الناس كاملين زعما اللي كان شي حد غلط معنا في les couples حنا مسامحينو وصافي. وحتى نتوما كنقدم لكم اعتذار زعما لا صدرات منا شي حاجة ما عجباتكمش ولا شفتونا درنا شي réaction ما عجباتكمش، كنعتذر. ابو حمد شكرا ثريا. حتى الصراحة التجربة ديال العروسة كانت تجربه زوينة وما كانتش سهله، ما كانتش سهلة كاع، حيت كان صعيب اننا زعما نعيشوا مع ناس ما كنعرفوهمش، ما كيعرفوناش، كاين ثقافة مبدله، عقلية مبدله، تفكير مبدل، كان صعيب بزاف. داكشي اللي خلانا كنطيحوا في هذوك المشاكل البساط، فهمتي. داكشي علاش قدمنا هذا الاعتذار دابا باش ما يبقى حتى شي حاجة، حتى اللي مقلق منا وحتى اللي زعما شاد في خاطرو علينا وهذا الله يسامح. حنا دابا راه مع كاع les candidats علاقة مزيانه الحمد لله، ما كاين لا خصام لا نقاش لا حتى شي حاجة. الياس داكشي كيبقى غير في وسط ديالكم كيوصلون. فاش خدام نزار؟ انا الخدمة ديالي تندير service de restauration، كنخدم ال service بصفة عامة، تندير باريستا كي سبقت وقلت لكم في انستغرام. ال domaine ديالي يعني تنحاول نطور من راسي فيه. حاليا انا دابا حاليا قاطعت عن العمل، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ان شاء الله فاش غادي نساليو هاد التجربة يعني بالعرس ديالها بكلشي ان شاء الله، يعني غادي نحاول نطلع نقلب على خدمة ان شاء الله جديدة، وتنطلب من الله سبحانه وتعالى التوفيق. غير هو انا المشكل اللي عندي انني ما تنبغيش نخدم في ال service d'alcool، يعني ال service ديال l'alcool ما تنبغيش نخدم فيه، ويعني تيجوني les offres بزاف، des opportunités بزاف كاينين باش انني نخدم في les hôtels ونخدم في service d'alcool، ما تنبغيش. ان شاء الله ربي يوفقني باش نلقى خدمة زوينة في بلاصة زوينة، وان شاء الله يكون على خير. كسبقت قلت لكم تندير حتى الباريستا، يعني تنخدم ال art، يعني تنرسم في القهوات، تندير les cafés crème بال art، تنخدم ال chaud وال froid، les mocktails، les cocktails، les smoothies، les frappuccinos، les mochaccino، les iced tea، les bubble tea. يعني الحمد لله كاينه واحد الحريفه quand même كيف قال هذاك، تنجبدو من طريف الخبز الحلال، والحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله. وبالنسبة لي انا، يعني بالنسبة لي انا كيف وعدت ضحى النهار الاول اللي تلاقيت معها، قلت لها يعني انني غادي نكون مساند ديالك حتى تكملي قرايه ديالك، وفاش غادي تكملي قرايتك وتبغي تخدمي في اي خدمة في اي مدينة جاتك، انا غادي نكون متساند معاك ونمشي معاك نديبلاصا معاك فيما كنتي، ما عنديش مشكل، حيت انا الخدمة ديالي نقدر نخدم في اي مدينة، فهمتي. وتنتمناو من الله سبحانه وتعالى التوفيق للجميع، ان شاء الله الله يوفق الجميع. داكشي اللي كاين. مع ضحى راه عندي بحال بنتي الصغيرة، الله يحفظها ليا يا ربي. شكرا بزاف صفاء، شكرا بزاف، الله يطول لي عمركم. شي message؟ اشراق، صفاء، ميرسي. Oui اكيد الوالدة كانت عند الفرحة ديالها كبيرة جدا جدا جدا، ما تصوروش شحال كانت فرحانة بزاف بالفوز ديالها بالعمرة، حققت حلم من الاحلام ديالها، تمشي لمقام النبي تصل. صراحة هذيك زعما اننا تقصينا، فاش تقصينا ولكن قدرنا زعما نعطيو لامي عمره، كانت هذاك الصراحة غيبقى فينا الحال ملي غادي نتقصى، ولكن كان يبقى فينا الحال اكثر كنت تقصينا وما قدرناش نعطيو لامي عمره. الحمد لله ربي وفقنا. هي راه دعوه احسن حاجة رضات الوالدين حتى هي راه فوز بالدنيا واللي فيها، دعوه وحده من عند الوالدين بالدنيا واللي فيها. الله يسمح لينا من حق الوالدين، واخا نعطيوهم اللي عطينا ما عمرنا نقدروا نردوا ليهم داكشي اللي عطاونا. الله سبحانه وتعالى وصى بالوالدين، والرسول صلى الله عليه وسلم حديث وصى على الوالدة على الام، والله يسمح لنا من حق الوالدين. واكيد انا فرحان بزاف انا وضحى، لان كنا سبب باش الوالدة تمشي للعمره. الحمد لله. وان شاء الله تمشي نبقى معنا بالتوفيق وتيسير الامور. باش تخصينا يعني ما كانش الاختيار ديالنا. واش نبقاو ولا هذا. ما نجلسوش، automatiquement تخصينا غدا جمعنا les valises ديالنا. واخا ما سخيناش صراحة بدوك الاجواء وداك الشيء، كيف ما كنقولوا راه واخا داك الصداعات وداك الشيء، كيفاش كنبغيو نخرجوا راه ما كتسخاش من هذيك البلاصة تخليها، حيت كنتعرفوا على ناس زوينين بحال الناس اللي في الطاقم وداك الشيء. راه صراحة بنينا واحد الاجواء زوينه، كاين الضحك، كاين هذا داك الشيء زوين. ولكن شوف دار العرسان في الاول يعني فاش كانت عامرة ب les couples كاملين، كان عندها واحد le jeu زوين بزاف. كانت فاش كنا فاش ديك السيمانة الاولى فاش دوزنا ال prime الاول، واخا الصداع وداك الشيء، داك الصداع بحلاوته. الصداع باش نقول لكم، اقسم بالله داك الصداع راه واخا تيكون دابا في تيتسجل داك الشيء زعما في كاميرا، باش نكونوا جالسين في البلاطو كنتصوروا، صافي راه une fois كيتسالى داك الشيء راه تنكونوا مع بعضياتنا، راه تندوزوا 24 ساعة على 24 ساعة مع بعضياتنا، فهمتي؟ راه تيوقع الجدل غير في ديك الوقيته ديال التصوير. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، تيوقع داك الجدل البسيط، صافي من بعد تلقاو راسنا تنهضروا مع بعضياتنا، تنقولوا ويلي قبيلة ما عرفتش كيفاش قلت داك الشيء، مسامحه، تتصفى الخواطر، فهمتي؟ Surtout دابا حنا من غيكون زوين. طب حبيبي، تحياتي، شكرا شكرا بزاف. فهمتي؟ واحد الاجواء finale ما يمكنش، يا سلام. نشوف. غوتشي، تحية خويا غوتشي. ما خصنيش نبقى نقول خويا اختي حيت ما كنعرفش واش. تبقى دوك غير السميه. غير السميه. باش ما تزبالياش. تحياتي. الشاب ياسين، اميره، merci beaucoup. شنو كتعني هذه يا اخوان؟ شنو كيعني هذا القليب الزوين هذا اللي هنا؟ شنو كيعني اللي تيطلع؟ عشان صيفطوا عليا، شنو كتعني؟ rejoindre mon fan club، ما عرفتش شنو كتعني. شنو كتعني هذيك القليب اللي كيطلع فوق راسنا؟ شنو كتعني؟ كتعني باللي ال live زعما راه مزيان، غادي مزيان. بصح. اللي ما دايرش abonné دخل دير abonné، دوك القليب فوق راه هو. تابوناو عندنا، oui، ديروا abonné، واللي داير abonné يعاود يدير abonné. يدير abonné جوج المرات. لينا، merci beaucoup. منير حبيبي، تحياتي. نهار كبير هذا.